واسرت تبارك الله الرئيس، وتبارك الله باقي حي. عندك هذاك راس البحر. علم يقدر يكون داير النور في الليل، يقدر يدور الصباح على حساب. وتا الكوربين الرئيس. كوربيتا هي وقيته. الرياس، مرحبا بكم اليوم في واحد الفيديو جديد. حنا اليوم اخوان كاين في كورنيش ديال مدينة بوجدور. كاين اخوان ان شاء الله نديرو كما شفتوا في واحد ال reel تحت في فيسبوك، تقريبا اخوان واحد السنور هنايا مقطع شي واحد. يجي اخوان كنا مقسم بالليل، انا كنضارب على السنور. كاين اخوان هنا غنديرو ان شاء الله واحد الشعرة واعرة. اخوان كنا درنا الشعرة الاولى، كانت درنا اخوان السيف ديال 100 وكان داكشي ما مقادش، قطع علينا بزاف. اخوان ديال الرياس منكم قالوا لنا نديرو سيف غليظ، درنا اخوان اليوم السيف ديال 40. نهارات اخوان باقي ماضيين، غنديرو ان شاء الله دابا الاخوان. دابا غنقادو ان شاء الله الشعرة ديالنا وغندخلوها مع هاد المغاربة اخوان ان شاء الله غيشدوا الليل كامل. الصباح ان شاء الله غادي نقلبوها. خليكم دابا مع الموضوع. حنا اخوان دابا تنقطعوا في الطعمه ديالنا. هو الرئيس ديالهم قدام الاخوان، هو اخوان الرئيس بيسوكا. هذا الرئيس غازي صافي. اش كتستهدف؟ اش كتستهدف في هاد الشعرة؟ اخوان ساد في الحوت ان شاء الله. البوره. اللي كان اي حوت شرغو. انه الحوت الرئيس حاليا دابا ما ضاربش. ودابا حاليا ما دايرش. غيكون دابا الوحوش. ولكن الله اعلم، يقدر يكون داير النور في الليل، يقدر يدور الصباح على حساب. وتا الكوربين الرئيس. كوربيتا هي وقيته هي اي حاجة دارت هنا غتشد في الشعر هذه ان شاء الله. خاصها غير الحوت يكون واقف. واش ما يوقعش لنا الرئيس بحال الفيديوهات الاولين فاش درنا الشعرة؟ بزاف من الناس قالوا لنا الرئيس ديروا سيف غليظ. درنا سيف غليظ دابا. شي مريقل. اخوان ها هو الطعم ديالنا اخوان تبارك الله. شحال تكون هنا الرئيس من الصناره؟ انا اخوات تكون شي 25 وكثر كاع. 25 اخوان الصناره. اخوان الطعمه باقا ناضيه. انتم اش قد داير الرئيس سيمو هنا مع الحر؟ يا الاخوان الطعمه تبارك الله. هذه سيمو تبرعوا ان شاء الله اليوم. اخوان جايب لك الصيبات ديالنا هما كما كتشوفوا. يا اخوان الكسوة ديالها هنايا. دابا اخوان ندخل كاليوها والله تاني اخوان دابا تنقادو فيها كما كتشوفوا المربط. درنا اخوان هنايا فوق السطح، ني مباشرة مع السطح، وغرقنا اخوان مزيان. دابا درناها هنايا. دابا اخوان بقات غادي دابا هي تقريبا واحد 22 متر، غتكون فيها تقريبا شي كدا 20 صناره. المهم دابا اخوان ها هي تبارك الله راه حنا خدامين دابا مع الرئيس. هاكا الرئيس ديما في الصناره. هانتوما اخوان الطعمه ديالنا غادي مع الرياض. الشعرة ديالنا دابا حنا جينا للاخوان. دابا حنا اخوان غندخلوا الشعرة ديالنا ان شاء الله. المهم الا كان شي حاجة ان شاء الله غنصورها لكم ضروري. الرياض دابا حنا داخلين ان شاء الله الشعرة ديالنا ان شاء الله اخوان تكون شي حاجة. يا ربي اخوان داخلين دابا الشعرة ديالنا. المهم اخوان راه ما قدرتش دابا نصور بالتليفون. غادي اخوان خلي دابا الرئيس بيسو كان عنده كاميرا غيصور لينا. المهم الا كان شي حاجة غنسجل معاكم، خليكم معنا. الرياض دابا حنا لافقنا تقريبا دابا اخوان 9 ديال الصباح ولا 8:30. ودابا حنا اخوان لافقنا كاين اخوان واحد الضبابه على الجهد صراحة. ودابا حنا اخوان لقيتونا كنلبسو لبسنا اخوان دابا السكافندريات ديالنا، جبنا الماتير ديالنا. دابا حنا اخوان غادي نمشيو ان شاء الله نقلبوا الشعرة ديالنا. نتمنوا اخوان ان شاء الله تكون فيها شي حصيله. كما شفتوا البارح في الليل راه ما كان فيها والو، ولكن ان شاء الله اليوم في الصباح تدور فيها شي حاجة. المهم اخوان دابا حنا وصلنا باش اخوان نقلبوا ان شاء الله الشعيرة ديالنا. اخوان درنا في كورنيش مدينة بوجدور راك عارفين، حيت اخوان ما كاين حل الا يمشي شي بسيط. ولكن اخوان ان شاء الله مورا الفيديو ان شاء الله غادي نمشيو لمدينة زيوارت شي بسيط هنايا قريب غنضربوا ان شاء الله على السنور. المهم ان شاء الله اخوان البارح في الليل درنا واحد الشبيكه ضرورية حيت بينا نقصبوا ان شاء الله هاد الايامات. علاش ترغو؟ قلنا اخوان نديرو شبيكه، لان اخوان بزاف الناس قال لك راه ما كاينش الحوت، ما كاينش الحوت، ما بارد. قلنا اخوان نديرو واحد الشبيكه باش نعرفوا شنو كاين. المهم درنا اخوان البارح في الليل، اليوم ان شاء الله غادي نقلبوها. درنا اخوان غير وحده كنتقلبوها ديما المصايد. المهم الاخوان غادي ان شاء الله نقلبوا الشعرة ديالنا والشبكة. بقى اخوان راه كاين واحد الضبابه كما كتشوفوا، الضبابه شوف اخوان ما كيبان والو، الضبابه والبرد. المهم ان شاء الله تكون شي حاجة. اخوان الكالومه ديالنا حنا اخوان غادي مع الشعرة. ها هو الرئيس بيسو كان تيقلب. هو كيبان الطعمات الاولين باقي ما فيهم والو، ولكن اخوان حنا راه غاديين دابا. وراه كاين واحد البرد على الجهد، الماء بارد مكلاصي. اخوان الرئيس بيسو كان لابس سكابندري غليظ، لابس اخوان سكابندري صغير. واخوان راه عندنا 7 minimes، انا عندي غير 3 minimes. انا اخوان علاش انا عندي البرد ديما كنبقى اللور. هو راه كما كتعرفوا عنده الباش، انا ما عنديش الباش. هو كاين واحد الماء بارد وال glace ال glace ال glace ال glace والله الا la glace. و9 ديال الصباح دابا راه بزاف. المهم الا ما لقيتش خوان في الشعرة غندوزو للشبيكه. هي واه شي حاجة تبارك الله اخوان الرئيس اللي شدنا شي حاجة الله يبارك. اوه اوه واسرت تبارك الله الرئيس داكشي تما الله يبارك. كان اياك باقي حي. دابا ياكل ويتشد، شتي؟ واو. اللهم بارك الخوت، هو اول حصيله غتدخل لينا. باقي حي الريس هذا. ما طلعوش، باقي حي. وتبارك الله، الله يبارك. هذا الرئيس ديال السيلابي. ما يمكنش اخوان، راه البحر طالع. ما عرفتش اخوت كي غندير ليه، غنخاطر معاه صافي، نبدا نشوف. الله يبارك الرئيس. خوت على مغامرة كي بارك الله. غنحاول. شو البحر؟ هذا خوت باقي حي، ولكن راه بصح خصك. والرئيس شو البحر؟ وراه بزاف اصاحبي، في شاده وحده، شوف. نار التليفون عمر لي بالماء، الله يلعمر. الرئيس غادي bloqué صوروا البحر. الله يا اخواني، لا ما لابسش انايا، راه كنحس بالبرد. هو بيعلق عليا. لا لا، عندنا حكمه، لا انا خشيت في السين، انا خشيت في السين الاول بارد، ولكن راه بقات لين باش نصور لكم هاد القيطات هادو ديال السنور. شو الاخوان، شو الماء، شو الماء، شو الماء، شو الماء، شو الماء، شو الماء الاخوان، شو الماء طالع، شو الماء، شو الماء، شو الماء، شو الماء، شو الاخوان، في سوق غرق، شوف في سوق غرق، ما يمكنش، ما يمكنش اخوان، راك تهرس عليا الموجه. شوف شوف شوف، غنصور لكم هذا الاخوان، شوف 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 شوف، الله يهديك يا اخوان، ما لابس لا bâche لا والو. هذا باش نديكم اللقطه. ما كانش اخوان كون لقينا شي ازيز طعموا به، ولكن غنضطروا نحيدوا الشبكة اللي عندنا داخل البحر. كنت الاخوان، وان شاء الله اخوان الشبكة تكون فيها شي حاجة باش تكون ان شاء الله حصيله، وغنضطروا نحيدهم دابا. كاين البحر الرئيس. لا حيت معمر دابا، ما كاينش الماريه ثلاث، ما يمكنش. دابا الشعر الخوت باغي ديال الاخر الماريه. لا اخوان والله يا التليفون كيعمر ليا بالماء الرئيس، التليفون كيعمر ليا بالماء. صغير صغير الشعر غنجرب. هاني جاي سير، هو لابس الصندالة كنعاني مع الطريق، غادي نطيح، الله يلا معاناة. واش الشبكة ضروري ان شاء الله غتكون فيها شي حوتة، نعرف اخويا شنو داير هنايا. هواية كنعشقوها. هواية تجارية. بس انا ما تابعنا والو، ما شي حاجة. الحمد لله. هواية. كنلعبوا. مع الشباب، مع الناس، مع الرياض. كيعجبنا الريس هاد الهوي ديال الهي ديال البحر. الهي ديال البحر. في نفس الوقت كيعجبنا الهي ديال التصوير. اي حاجة الصبار اللي شتيها. بخصوص حنا اخوان راه كنعرفوا دابا. اي حاجة تتعلق به هواية عندنا. هواية عندنا قصبة، شعرة، شبكة. هاي الشعر مخرجة. خلينا نوصل للراس ديالها وغنحكمها. باش تساعد الامر دابا. ضروري. ودابا كي غنديرو دابا تنجمعوه عذاب خو. هو لقاو شي ازيز هنايا. ديالنا باش نقلبوها غنحيدوها. ضروري. يعني 24 ساعة باش ان شاء الله. خوان دابا حنا دابا داخلين نقلبوا الشبكة ديالنا. خوان التليفون مابقاش باغي يبصم ليا بكثرة ما عمر بالماء، ولكن خوان اش غندير، نغامر وصافي، نغامر بالتليفون وصافي. احنا اخوان دابا ندخلو نقلبوا الشبكة ان شاء الله تكون فيها شي حصيله يا ربي. اخوان نلقاو فيها شي ابلاغه ولا شي بولبرادي ولا شي شرغو. نديرو اخوان شوايه في هذا الصباح هذا، شوايه في هذا الصباح ان شاء الله. اغلبية غتكون فيها غير حلامه صافي. عندي اخوان هذا المسجد معروف هنا في بوجدور، تكون فيه غير حلامه معروف، حلامه او الشلبه. فيها الربيع الرئيس. هاي اخوان على المباشر. شي بان لي كنا غنقلبوها كاع. فيها الربيع الرئيس. من هنا الرئيس نوروها الناس اللي تيقول لك صحاب الشباك خاربين فلوس. صحاب الشباك خاربين فلوس. انتم اخوان الفلوس تبارك الله. وريهم شحال من ورقة حمراء، وريهم. وبالقصبه كتشد اكثر من هادشي اللي كتشد الشبكة. يا اخوان اللي داكشي كتشدو بالقصبه اكثر من هادشي اللي كتشدو بالشبكه. القصبة الاخوان راه كتفرج غير في نص ساعة، كتفرج اكثر من الشبكة، راه نهار كامل وما تشد ديك الساعة. 1000 ريال مقاده ما تجيبهاش، وخصك تقسم انت وواحد اخر ليصانص وتماره. عندنا اخوان الناس اللي تعشق القصبة احسن ليها من الشبكة، من غير اللي ما اللي كيدخل الشبكة للبحر لداخل، او اللي عنده الشباك صار وعنده شي مصيد زوين ويكون الشباك هو اللي كيصور. اما اللي غادير جوج شبكات، ثلاثة حتى لخمسة الشبكات كاع ما غتصور والو. انا كنعرف ناس اخوان ديال اكثر من 4 الشبكات ما كيصور والو الاخوان. راه اخوان درنا لكم بزاف الفيديوهات كنديروا الشباك، ماشي غير هذا الفيديو هذا، كنوصلوا معلومات الناس باش ما تكونش معلومات مغلوطة على الشباك. الشباك اخوان كيبقاو غير هواية كنديروهم، حيت ديما كنجيو كنقصبوا وكنجيو خويا كنديروا الشعرة وكنديروا بزاف، كنصيدوا على ازيز في وقته. اخوان كنديروا بزاف فيديوهات ديما حنا جايين والبحر راه حدا الدار الاخوان. علاش كنديروا مرة مرة الشباك؟ باش كنبقاو نجيو هكا كنبقى هذاك ال motivation ديالنا نبقاو نقلبوا داك الشباك وهذا، يجيونا حنا هواية بحال القصبة وما يكون غادي مصايده كنحيدوهم. مرة في العام. مرة في العام كضرب الحلامه، كضرب السمكيه، الحلامه تقول راه انه اخوان الناس اللي ما كتعرفش دير الشباك فانها تحاول ما ديروش، ومن الافضل اخوان ديروا الشباك ديال الخيط. حنا الاخوان عندنا الشباك ديال الخيط، ولكن حاليا دابا ملي كنبغيو ملي تكون البحر شوية صخري شوية كنديروا ديال الزبيب باش انهم ما كيتقطعوش، لان ديال الخيط كما كتعرفوا تيكونوا ديال الخيط خصك تخليهم ما تبقاش تحيدهم، هادو غير ديال الليلة تحيد صافي، الليلة الصباح تحيد. صافي اخوان شي الحوت تبارك الله، اللهم بارك، الحوت موجود موجود، الحوت الريس عامر حوت، انت تفرج ليا مع راس الحوت. هذا الاخوان لما كانت مسرقه وصافي. هاي جاي تبارك الله راه غربي عربي. لا ما الرئيس ما كاين. لا بقينا لا من ربي، لقينا ثم الثروة السمكيه صنور الرئيس. المهم الله، ولكن راه شوف شوف الصناره كاين، الصناره كاين اللي يعنيكم. اللهم بارك، شي كي دات مليحة تبارك الله. المهم الصنور زوين. وراه كانت الرئيس كتشد كثاريه راه ما كيتشدوش دابا هذا ياك، انا طبعا البحر ما يعيش، كان يعيش ما يعيش معدود، راه معدود، راه كاع مدرب كاع. عطا شي حاجة هذا الراه شتيها الصناره شي حاجة. لا هي لا هذه لا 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 غادي تحيد. هنايا.